السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. نقول نشكر الله ونشكر الله ونشكر الله. الحمد لله، الحمد لله على هذه النعمة، نصر من الله وفتح قريب. نهنئ ونبارك الشعب السوري العظيم بمناسبة سقوط نظام الطاغية بشار المفسد اللعين. لقد عانى الشعب السوري أكثر من 20 عاما من القصف بالأسلحة الكيماوية والبراميل المتفجرة والمذابح الوحشية والتهجير القسري. أكثر من 15 مليون بين مهاجر ونازح وشهيد. مع كل هذه المعاناة لم تنل من عزيمته، بل صبر وصمد حتى جاءه نصر الله. ولا بد أن نتذكر أن الظلم مهما طال لا بد أن يزول في يوم من الأيام. الحمد لله، لقد زال الظلم هذا، والظالم الحمد لله الظالم يعني خصي، والحمد لله الحمد لله. ونبارك ونهنئهم مرات وكرات، ونسأل الله تعالى أن يديم على الجميع نعمة الأمن والسلام، وأن يستقر الأمور هناك في بلاد الشام. والحمد لله، إخواننا السوريين نهنئ ونبارك لهم من بلادنا هنا من باكستان. معكم أبو طارق محمد نياز، باكستاني. بارك الله فيكم.